8 عقود على التأسيس، لا يذكر منها العرب سوى قائد نائم هنا وآخر يندد هناك وكرسي شاغر إلى حين. 8 عقود لم تكن كافية لأن يرى مشروع وحدة العرب النور أو تجعل للجامعة العربية من اسمها نصيب، فلا دول ينبغي لها أن تتحد ولا إجماع سابق لقرار، وكلهم في فلك الفرقة يسبحون. الجامعة العربية القبة الوحيدة التي يجتمع تحتها العرب، ليس إجماعا على قرار أو حل، بل اجتماعا على طاولة واحدة. فلا يجمع العرب في ذلك المشروع إلا الاسم. تأسست قبل أكثر من نصف قرن، ولا يعلم أحد حتى اليوم ما دورها في العالم العربي. تضم 22 دولة، نصفهم تقريبا ليس على وفاق فيما بينهم. قيل أنه مشروع جامع للعرب، لكنها يوما بعد يوم تختفي عن الأنظار كشبح عاش بين العرب لسنين يتضرع الفشل المستمر. ميثاق الجامعة العربية ينص بشكل رئيس على التنسيق بين الدول الأعضاء في الشؤون الاقتصادية، ثم العلاقات الثقافية والجنسيات ووثائق السفر، تليها العلاقات الاجتماعية والصحة، فيما تغيب العلاقات السياسية والعسكرية. ويلخص ذلك الميثاق ما اجتمع عليه العرب حقا. فبعد نصف قرن من التأسيس لم نشهد أبدا تدريبا عسكريا مشتركا جمع كافة الدول العربية، أو حتى قرار سياسي نافذ من قبل الجامعة، ودائما ما كانوا مختلفين حول الإجماع أو الأغلبية. انتكاسات عدة ومواقف كثر مرت بها الجامعة العربية منذ سنين طوال وحتى اليوم. ولأن التاريخ يبقى شاهدا على مر الزمن، فقد سجل واحدة من عثرات الجامعة العربية. ففي العام 1967 وبعدما حدثت النكسة واجتاحت إسرائيل مدن قناة السويس في مصر ومحافظة القنيطرة في سوريا، وهجر عشرات الآلاف من الفلسطينيين، كان رد الجامعة العربية مزلزلا كما وصفت نفسها حينها. فقد اتفق العرب على أن يجتمعوا في الخرطوم، وبينما كانت تعتقد الشعوب العربية أن الحرب ستعلن على إسرائيل من داخل الجامعة، خرجت القمة بمسمى هو قمة اللآت الثلاثة. فكان البيان الختامي يقول: لا صلح، لا اعتراف، ولا تفاوض مع إسرائيل، وبالتأكيد لا عودة فعلية للأراضي المحتلة. وبعدها ب6 سنوات دخل العرب حربا جديدة مع إسرائيل، وحينها سقطت اللآت الثلاثة داخل الجامعة أيضا، عندما تم إقرار شرطين للسلام مع إسرائيل: الأول هو انسحابها من جميع الأراضي المحتلة، والثاني استعادة الشعب الفلسطيني لحقوقه كاملة. وكي لا ينكر ذلك القرار، فقد اتفق العرب حينها على استمرار استخدام سلاح النفط ضد الدول الداعمة لإسرائيل. لكنه في العام 1978 سقطت اللآت والشروط رسميا، عندما أقامت مصر معاهدة سلام مع إسرائيل بقرار أحادي. ورغم طردها من الجامعة العربية، لكنها عادت بعد سنوات وكأن شيئا لم يكن. اختبار جديد عاشته الجامعة العربية عام 1990 عندما اجتاح جيش صدام حسين الكويت وأعلن ضمها للأراضي العراقية رسميا. فقبل أشهر من الاجتياح عقد صدام حسين قمة طارئة في العراق هدد فيها الدول الخليجية وعرف الجميع أنه ينوي الهجوم، لكن الجامعة ومن فيها لم تفلح في منعه أبدا. وبعد الغزو جلس العرب في القاهرة يتبادلون التهم والصراخ، فانقسموا لقسمين: الأول يعادي صدام، والثاني يقف معه. فوقف القذافي ليقول أنها المهزلة وأن القرار يكون بالإجماع، ليرد عليه حسني مبارك بأن القرار بالأغلبية. وفي الحقيقة لم يعرف حتى اليوم ما هي نتيجة ذلك القرار. ففي نهاية الحكاية جاء التحالف الدولي لطرد صدام حسين من الكويت، ولم تحرك الجامعة العربية ساكنا، فقد اكتفت بالشجب والإدانة. عام 2010 جاء الربيع العربي ليطلق رصاصة الرحمة في قلب تلك الجامعة، فقد شهدت العديد من الدول العربية ثورات متصاعدة، وكانت تلك الثورات على طاولة الجامعة دائما. ففي سوريا على سبيل المثال جمدت عضوية النظام السوري، ثم منح مقعد سوريا لمدة ساعات فقط للائتلاف السوري المعارض،
ومن بعدها دار الحديث عن عودة النظام السوري للجامعة، وهو ما زال مختلفا عليه حتى اليوم بين مؤيد ومعارض. لكن النية يمكن أن تتغير في جامعة الدول كما حدث في كل مرة. ولسان حال المواطن العربي اليوم يقول أن العرب مجتمعون حقا تحت قبة واحدة وعلى طاولة واحدة للنوم أو الشجار أو حتى إصدار البيانات، لكنهم تحت قبة الجامعة لن يجتمعوا على قرار فعلي أبدا، ويبقى حلم وجود جسم قوي للعرب قائما ومنتظرا. فهل سيعيش العرب ذلك واقعا أم أنه سيبقى مجرد حلم؟